Let me start by saying that sometimes our kids, when they reach out to us crying, frustrated, they are not looking for solutions. We have to keep that in mind. When your kid reaches out to you and he's mad about something, most of the time he just wants you to know that, hey, mom, I'm frustrated. Hey, mom, I'm sad about this. I'm mad. I'm not happy. So he wants you to feel him. He's not looking for any solution. That's most of. So why do kids cry? Because most of the time they're not able to come to you and say, hey, mom, I'm frustrated. They don't know how to express themselves. So they translate their frustration by crying, by being mad, by being so grumpy. So, and you have as a mom to understand their feelings. So number one, you understand their feelings. They feel this way. Two, you have to be their voice. Because as I told you, they're too young. They don't know how to express themselves, how to label feelings. So your job as a mom is to label the feelings out loud, to be their voice. So you have to say, hey, son, I think you're frustrated. Hey, son, I think you're mad because blah, blah, blah. So number one, understand their feelings. Number two, be their voice. Tell out loud how they feel. Until you have to know their inner feeling and you have to say it out loud in front of them. Three, you have to restate the whole situation and try to find solution with your child. Let me give you an example to clarify the idea. Let's imagine that you wake up in the morning and then you want to get your kids ready for school, and then your son would out of sudden wake up, start yelling and screaming and saying, hey, mom, I don't want to go to school. I hate you. I hate school. And it happens. Sometimes kids would wake up in the morning and they would just feel that they don't want to go to school. And I don't blame them. Sometimes we adults feel this way. So what would you do as a parent if this happens to you? That psychologist asked this question. And then I paused and I had a flashback when I was a child. And I remember that if I ever told my mom, I don't want to go to school, I still remember her answer. She would رح أقول لكم شو ممكن أمهاتنا يقولوا لنا. مثلا ممكن إنه ما بدك تروحي على المدرسة، شو بدك تقعدي تعملي؟ الأولاد طبعا بيروحوا على المدرسة، إيش بدهم يقولوا العالم؟ قاعدة ما عم تتعلم، blah blah blah. So هذا الحكي فيه صيغة استخفاف بفكرة الولد، فيه إنه شو هالفكرة اللي إجتك. And I'm not saying, أنا ماني عم أقول إنه our moms they didn't know how to deal with us, but there were some situations where they didn't really react to our behavior in a way that helped us as kids. So when she gives me these answers, that made me feel, that would make me feel as a kid worse. Like, you're not helping me. You're just criticizing my idea. You don't feel me. لما الأم بتجاوب هيك، الولد بحس إنه my mom doesn't feel me, doesn't feel that I really don't want to go to school. This is how I feel. So back للخطوات اللي لازم نعملها وقت الولد بيقلنا هيك. Instead of telling them لا أنت لازم تروح، أنت كذا كذا كذا، بقول له أنا للولد number one, I have to label the child's feelings. لازم أقول هو شو عم بحس، أنا أكون صوته. Okay؟ مثل ما كنت عم أقول لكم، أول شيء بدي أقول هو كيف عم بحس، بدي أكون أنا صوته وأحكي بصوت عالي. فبقول I know you're mad. You're mad because you don't want to go to school. I know. I feel you, son. I understand what you're saying. You don't feel you want to go to school. أول شيء حكيت هو كيف حاسس، حاسس بالغضب. Yeah, my mom feels me. إيه فعلا أنا حاسس إني متضايق. My mom feels me. بعدين بقول له ليش أنت متضايق؟ بقول له you don't want to go to school. And I know sometimes it happens. We feel we don't want to go to work, we don't want to go to school. I understand you. بقول له شو مشكلته اللي هو ما قدران يقول لي إياها، أو اللي عم بيقول لي إياها بتعصيب. بقول له أنت معصب لأنه ما بدك تروح على المدرسة. So هون الولد بيقول wow، ماما feels me، وماما كمان مثلي أحيانا بتحس إنه she doesn't want to go to school. فأنا وياها عندنا نفس المشاعر، هي حاسسني، هي ما أنا ضدي، هي حاسة فيني. And then بعدين أنا حكيت المشكلة كلها، بعدين بدي أعطي my solution، solution اللي بيناسبني أنا مو بيناسب ابني، بس بدي أقوله in a way ما يبين إنه هو أمر أو إني أنا عم عانده. فأنا بقول له but you know what، Now when you go to school and you meet your friends, you're gonna have fun, you're gonna play in recess, you're gonna have fun, and then when you come back home you can do whatever you want. فبقول له بس لما تروح رح تنسى الوقت، رح تقضي وقت حلو مع رفقاتك، وبس ترجع فيك تعمل اللي بدك اياه. Say that and leave the room. خلص احكي هيك وامشي، لا تناقشي، لا تستني منه اخذ ورد وصد. اتركي الولد هون، الولد رح يهدى. هيك انت عم تكوني امتصيتي ال resistance تبع الولد، المقاومه، انه no, I wanna go، ماما عم تقلي بدك تروح، انا لا ما بدي اروح. هون ما عاد في. ما بتلاقوا الولد الا بعد شوي قام لحاله لبس وراح على المدرسه. اعطيكم مثال ثاني حكيت عنه psychologist، انه مره فاقت بنتها and she and it was very cold، يعني it was almost snowing outside, and then the daughter was, "I don't want to wear a jacket, I don't want to take a jacket." بتعرفوا ال teenagers اول ما يطلعوا بصيروا ما بدنا نلبس جاكيت وكذا. فال mom قالت انه كان بدي اقول برد، شو جنيتي؟ الدنيا زناطير برا مثلا. ما قالت لهيك، قالت، I didn't argue with her، قلت لها: "You know what, honey, how about"، مثل انا عم خليه لها على اساس الاقتراح إلها، "how about you take the jacket and you put it in your backpack, and whenever you feel cold you can wear it"؟ خلص ما تخلوها تلبسه، معلش ما حيموت الولد من البرد. بقول له شو رايك؟ شو رايك؟ كلمه شو رايك اني انا عم بعطي الولد ال choice، انه انت فيك تختار. اعطيته زمام الامور له، حسسته انه زمام الامور معه، مع انه انا بالنهايه رح خليه يعمل هيك. فبقول له شو رايك تحط الجاكيت بشنطه، ووقت تبرد بتطالعه وبتلبسه؟ فقالت لها هيك لبنتها. البنت قالت لها okay. طلعت البنت، ما في دقيقتين وهي عم تستنى الباص لقيتها طالعت الجاكيت من الشنطه ولبسته. فقالت انا وفرت argument، وفرت اني انا عم معاند بنتي وعم حسسها انه انا ما بدي اعملها اللي بدها اياه. شوفوا، هلا في ناس حتقول إيه كمان الولد ما بينعطى شو ما بده. انا هون ما عم بعطي الولد شو ما بده. هي اسمها strategy. strategy يعني طرق لحتى انت الولد بده مسايسه. مو شغل الواحد بس يجيب ولد اذا ما عندنا الصبر لحتى نربي الولد ونكون صبورين ونختار الفاظنا وشو نحكي مع الولد، ما نجيب اولاد احسن. صدقا صدقا هي هي التربية الصحيحة. هي لا تربية حديثة ولا شيء، انسوا التربية الحديثة. أنا عم بحكي من منطلق ال psychology النفسي، okay، نفسيا. عم بحكي أنا هون psychology، علم نفس عم بحكي أنا. ما يا فرحتي جبنا ولد، وما يا فرحتي ابني جاب علامة كاملة، ما يا فرحتي طلع الأول على الصف. صدقوني كل الأولاد بالنهاية حيتعلموا ال academic stuff، رح يتعلموا ال ABC بالنهاية. بس مهمتنا as parents و as teachers to build their personalities. We have to worry less about them getting full grades, and we have to focus more on building their personalities. Because when they go to school, it's not only about marks, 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 it's about how they get on with their friends in school. يعني لما ببعتهم على مدرسة مو بس ليتعلموا ال ABC، ببعتهم لحتى يتعلموا socially، كيف to interact with their peers، كيف يتعاملوا مع الطلاب اللي حواليهم، كيف أنا إذا ولد غلط بحقي، how do I react؟ إذا أنا ولد أخذ مني شغلي، كيف أخذ حقي، كيف أحكي معه، كيف أتعلم ال confidence، كيف أتعلم ال patience، كيف أتعلم ال self love، كيف أتعلم ياما شخصيات بعرفها، طلاب أوائل بالصف، بس socially ما عندهم رفقات، ما بيعرفوا socially يكون عندهم رفق. الحياة مو بس علامات عالية، الحياة كيف أنا أتعامل مع الناس اللي حواليي، كيف أنا أكون صبور، كيف يكون عندي أنا ثقة بالنفس، كيف أنا أكون شخص. هذا الأهل اللي بدهم يركزوا عليه، مو دروس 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 لتجيب علامة. لا لا أبدا. للأسف our culture، مجتمعنا ما بيحكي عن ال feelings كتير. قد ما أهالينا هني they're the best parents in the world، كل واحد بحس أهله أحسن أهل بالعالم. بس هل بتذكر أنا مرة إجت ماما قالت لي I feel you, I understand you، أنا حاسة فيكي، أنا بعرف إذا أنا كنت عم ببكي مثلا؟ أقل كلمة بيقولوا لنا الأهالي، ليش عم تبكي؟ ما لازم تبكي، يلا امسحي دمعاتك، انت مدري شو. لا، عم تبكي ايه، بالعكس بقول لها انت عم تبكي، انت عم تبكي لانه صار معك هيك، وبعرف انه اللي صار معك صعب، وبعرف انه اللي صار معك كذا كذا. وبتعرفي شو بصير؟ بجيب لها شيء، مواقف انا صارت معي، انا امها وقت كنت صغيره، وانا كنت صغيره صار معي هيك على فكره، وتضايقت بوقتها مثلك، بس بتعرفي شو؟ بعدها بعطيها الحل، بس فوق الحل. so لازم اقول له للولد اني انا حاسس فيك، لازم احكي بال feelings. نحن شعب شوي عنا هيك toughness، نحن tough، ما بنحكي بال feelings، اهالينا ما بيحكوا بال feelings. نحن بدنا نناقش الولد كانه واحد كبير، ما بدنا نحكي. نحن عمره 5 سنين نقول له تاكل نيني نيني، شو نيني هاي؟ كنت عم بتناقش بهذا الموضوع مع طالبتي، قالت لي فعلا انه هون الامريكان بيربوا اولادهم على انهم هن كبار وبيناقشون ليبنوا لهم شخصيتهم. انه ابنها كانت عم تلعب ابنها على ال slide، اجى ابنها بده ينزل يعمل slide، فبتجي الام الامريكية بتطلع بابن طالبتي، بابن طالبتي، ابن طالبتي يمكن عمره سنة فقط، تطلع فيه تقول له no honey, it's not your turn, you have to wait, wait, when she's done then it's your turn. قالت لي عم تحكي ابن اللي عمره سنة هيك وهو ما له فهمان. قلت لها ما بيفهم عليكي، بس هن عندهم ايمان باولادهم انه نحن لا بدنا نحكي مع اولادنا هيك لانه رح يجي يوم رح يفهموا علينا، ولازم، وعم بيعلموهم النظام انه وقف بدورك وكذا من عمره سنة. انا الامريكان بشوفهم من عمرهم 3 اشهر و4 اشهر امهاتهم فاتحين لهم قصص عم يقروا لهم. 4 اشهر، يعني شو 4 اشهر؟ ريالتهم شاطه وعم يعملوا باب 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 الاولاد، بس امهاتهم الامريكان عم يفتحوا لهم القصص ويقروا لهم بموضوع بحكوهم بعمر. لكن ليش بيطلع الولد طليق وعم يحكي مع انه عمره صغير؟ بتلاقي عندهم طلاقه رهيبة لانه اهاليهم. ما بدي حدا يطلع يقول يعني هلا تربيه الاجانب عاجبتك وكذا، لا لا لا، ماني عم بحكي على هيك ابدا، please، يعني ما حدا يفوت معي بهالنقاش. انا عم بحكي خلونا ناخذ الشيء الايجابي من ال cultures الثانيين. شو الشيء اللي عجبنا بهاي ال culture؟ انهم بيربوا اولادهم يعتمدوا على حالهم من صغرهم، بيربوا اولادهم على الاحترام، على ال confidence، الثقة بالنفس. بيطلع الولد طليق من بعمره 5 سنين، بيقدر يوقف، بتقدر تناقشيه باي موضوع بدك اياه، لانه اهله بيناقشوه كولد كبير، مو بيحكوه مثلنا انه صغير صغير ما بيفهم، يلا صغير، او اسكت مثلا لا تحكي الكبار قاعدين كذا. لا، بخلي الولد يحكي، بالعكس ناقشه، باخذ وبعطي معه. ف please خلونا نتعلم هذا الشيء. Let's educate ourselves a lot about parenting. Parent تربية بده كتير انه تابعوا صفحات، تابعوا ناس بتحكي عن تربية من ناحية ال psychology، please، من ناحية علم النفس، اني انا كيف، ليش الولد قال هيك، ليش تصرف هيك، طب انا كيف اتصرف لما الولد يعمل هيك. هاي الشغلات اللي بدنا نتابع. اي كلمة بنحكيها، اي كلمة، ما بتتخيلوا تأثيرها على الولد. انتو بكلامكم عم تبنوا، شايفين شخصية ابنكم كيف طلع؟ عرفوا انه هاد انعكاس لكلامكم ولتربيتكم معه. هي حطوها ببالكم. طلع ابننا عصبي لانه نحن ردات فعلنا على ابننا في عصبية. طلع ابننا صبور لانه نحن وقت في مشكلة بيجينا الولد عم بيشوف الصبر مننا، انه نحن عم ناخذ نفس، عم نناقشه بالمشكلة، عم نحكي. لما عم بيكون الولد حكيم، شاف الحكمة عند اهله. الولد انعكاس، وعلى كبر، على كبر يا يعني انتم ما بتتخيلوا العقد النفسية اللي ممكن تطلع على الكبر. الزلمة بصير بيطالعها على مرته، والمرة بتصير بتطالعها على اولادها او على زوجها او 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 فلاحق، يعني هي العقد لاحقة لاحقتنا معنا لكبرنا. ف please انتبهوا على موضوع التربية، ما أنا مسح القصة، ما والله ضلينا نجيب بنات نكر البنات ليجي الصبي. الشغلة مو